السلام عليكم. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا دوطخ تيب من لي ماستر، واللي هو ماستر ماناجمنت دي ريسورس هومان. في لا فيديو بريسيدونت كنا شفنا ماستر اكتواريا فينونس دو مارشي ديال لو ان سي جي كازا. شفنا فيه لي زوبجيكتيف، لي ديبوشي، الموداليتي دو سيليكسيون. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا ماستر ار اش في لا فاكولتي ديال عين الشق طريق جديده، وديال لا فاك ديال عين سبع. غادي نشوفوا لي زوبجيكتيف، لي ديبوشي، لي موداليتي دو سيليكسيون، لي ماتيير ا بريباري و دي زيكزامبل دي كونكور، que ça soit في عين شق que ça soit في عين سبع. On commence par les objectifs. Donc l'objectif من الماستر RH انه يفورمي دي بروفيسيونيل اللي غيقدروا يبارتيسيبيو في دي بوليتيك استراتيجيك دو لونتربريز، يعني soit recrutement, soit formation, soit gestion de carrière, etc. دونك بالنسبه لي ديبوشي ديال هذا الماستر، يعني ابخي لوبطونسيون ديال الماستر، هذاك ليتوديون غيقدر يخدم سوا اسيستون en ressources humaines, soit chargé de recrutement, soit consultant RH, gestionnaire de la paie, responsable de formation, contrôleur de gestion sociale, يقدر يخدم responsable de gestion de carrière, responsable de rémunération, responsable RH en général, responsable de relations sociales, يقدر responsable de l'administration RH et la paie aussi, ou responsable de recrutement. يعني في كاع هاد لي بوليتيك ديال لونتربريز. بالنسبه لي موداليتي دو سيليكسيون، لي موداليتي دو سيليكسيون سوا في عين شق سوا في عين سبع، الماكسيموم سي 3 مونسيون، يعني ليسونس افيك 3 مونسيون. هادوك لي 6 سيمستر خاص تكون عندك فيهم 3 ديال لي مونسيون. في لاني بريسيدونت كانت واحد ليكسيبسيون كو حتى لي زيتيديون اللي كانت عندهم 0 مونسيون حتى هما لقاو لي نون ديالهم في لا ليست. دونك كانت لا شانس بوغ هاد لي زيتيديون اللي عندهم 0 مونسيون انهم يدوزوا لو كونكور ديال ماستر ار اش. هادشي في العام اللي فات. في هاد لاني لحد الان باقي ما عرفناش لو نومبر ديال لي مونسيون او لا البروسيدور سيليكسيون اللي غادي تكون، مي البروسيدور جينيرال اللي كتكون ديما سي 3 ديال لي مونسيون. بالنسبه لو تيست اكري في لافاك ديال عين الشق طريق جديده كتكون ديسيرتاسيون، كيكونوا دو سوجي او لا سوجي جينيرال على لي غاش او لا سوجي داكطواليتي. حنا غنشوفوا ان اكزامبل دابا. بالنسبه لافاك ديال عين سبع كيكون كيو سي ام، يعني كيكونوا دي كيسيون على سبيسياليتي ار اش. بالنسبه لو تيست اورال، لو تيست اورال اللجنه كتناقش مع ليتوديون، يعني كتبوزي عليه دي كيسيون في لو كور، يعني يقدروا دي كيسيون سامبل اللي قراهم هو في لو كور ديال لي غاش. تقدر تناقش معاه البي اف او ديالو، البروجي دو فان ديتود، وشنا هي لا غولاسيون ديالو مع الماستر. باغ اكزومبل واحد عنده ان بروجي دو فان ديتود كونطابيليتي وجاي غادي يدير ماستر ار اش، دونك كتناقش معاه شنو هي لا غولاسيون. خصو هنا يعطيه واحد اللي يعني شي حاجه اللي غتقنع هذيك اللجنه بانه واش السوجي كان من لو شوا ديالو ولا من لو شوا ديال سميتو لونكادرون اكسيتيرا. كتناقش معاه اوسي البروجي بروفيسيونيل ديالو. تقدر تعطيه ان سوجي داكطواليتي سوا جينيرال سوا عنده علاقه بالماستر ار اش. اوسي كتشوف معاه لي موديول اللي كيكونوا عنده فيه دي بون نوت، كتسولوا عليه على شنو قريتي في هذا لو موديول اكسيتيرا، وكتشوف حتى لا نوت ديال الموديول ار اش، الموديول ديال لا جيستيون دو ريسورس هومان. الا كانت نقطه مزيانه سا مارش، كانت نقطه نازله يعني انفيريور ا 10 علاش، كتسولوا علاش. اوسي لي موتيفاسيون ديالو، علاش انت بغيتي دير هذا لو ماستر ار اش. مزيان. هادشي في لو تيست اورال. بالنسبه لي ماتيير ا بريباري، يعني شنو خصك انت توجد باش تقدر دوز هاد لو كونكور. خاصك تبريباري ماناجمنت جينيرال، يعني اس 1 اس 2 اللي تقرات في الاس 1 واللي في الاس 2، يعني لي كورون دو بونسي، لي زيكول دو بونسي، يعني لو كور ديال الماناجمنت اون جينيرال. اوسي لا جي ار اش، لا جيستيون دو ريسورس هومان،
soit recrutement, rémunération, formation, évaluation de performance, évaluation de compétences, la GPEC, etc. La gestion de carrière, etc. Donc هادشي كامل الا دخلتوا للبلاي ليست ديال لاشين غتلقاو لو كور كامل في la gestion de ressources humaines. Aussi les grandes fonctions des entreprises, les types de contrats ou la gestion de paye. مزيان. بالنسبة لي زيكزامبل دو كونكور غادي نشوفوا لي زيكزامبل بور لا فاك ديال عين شق اي بور لا فاك ديال عين سبع. كيف كيبان لكم هذا سي الكونكور اكري ديال لاني بريسيدونت ديال لا فاك طريق جديدة ماستر سيونس دو مانجمنت اوبسيون جيستيون دي ريسورس هيومين. سي ديسيرتاسيون traiter en 1h30 les deux sujets suivants. Les deux sujets. Mais chiffre le choix d'Yalk, traiter en bjouj. Quel serait l'impact de la digitalisation sur l'évolution de l'emploi au Maroc? C'est actualité. Ou quel rôle stratégique organisationnel peut jouer la fonction des ressources humaines dans l'entreprise? Méziane. Pour la faculté d'El Ain Sba, كان QCM. QCM, كاينين 3 ديال لي سو تيست. Sous-test numéro 1, la spécialité, où il y a la gestion des ressources humaines. Des questions comme la marque employeur, la GPEC, le recrutement, qui est-ce qu'une compétence, etc. Après, question aussi les management. Après, qui compte sous-test numéro 2, la connaissance linguistique. يعني par exemple, qui chauffe, واش غادي تقدر détecter des erreurs, يعني في la langue française, يعني conjugaison, شنو les terminaisons par exemple ديال certains mots, etc. هادو des connaissances linguistiques. Et le sous-test numéro 3, هذا ça concerne la culture générale. كيف كيبان لكم sous-test culture générale. يعني ثقافة عامة على لي فيل ديال الماروك اكسيتيرا. المهم هادشي اللي خص يكون عارف ليتوديون. 3 ديال لي سو تيست هادي سي كيو سي ام لا فاكولتي عين سبع ديال لاني بريسيدونت. مزيان. دونك كتكون 50 كيسيون. هادو هما لي زانفورماسيون كاملين على ماستر ار اش كو سوا في لا فاكولتي ديال عين الشوق طريق جديدة كو سوا في لا فاكولتي ديال عين سبع. دونك جو فو سويت بون كوراج. ان شاء الله فيديو اخر على دوطخ ماستر.